السلام عليكم تلاميذ والتلميذات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكنتمنى من اي واحد اللي يلاه دخل القناة يشترك ويفعل الزر ديال الجرس باش يبقى يوصلو كل جديد بخصوص التعليم وبخصوص وزارة التعليم في المغرب. في هذا الفيديو غادي نهضروا على الدراسة في الجامعية في المغرب، كيفاش تكون وشنو اهم المعلومات اللي خاص تعرفوها قبل ما تدخلوا للجامعة. اولا كما كنعرفوا راه مازال ما تفعلش داك القانون ديال البكالوريوس، يعني ان راه الاجازة باقي فيها 3 سنين كما المعتاد. عندك البروميير اني دوزيام اني وتروازيام اني، يعني الا دوزتيهم بثلاثة راه تاخذ الاجازة ديالك. عندك العام الاول في الفصل الاول يعني الدورة الاولى، وعندك الفصل الثاني، وعندك ثاني الدوزيام اني فيها الفصل الثالث والفصل الرابع، وتروازيام اني فيها الفصل الخامس والفصل السادس. الا دوزتي العام الاول والعام الثاني كانوا كاملين فاليدي، يعني مدخل كاع المواد بالمعدل ديالهم، راه كتاخذ الدوق يعني ديبلوم الدراسات الجامعية. الا زدتي العام الثالث راه كتاخذ الاجازة كما كنعرفوا. دابا نجيو نشوفوا شنو هي المواد اللي تتقرا في كل فصل. مثلا عندك الفصل الاول تيكونوا فيه 7 لي موديل. الموديل هو بحال قلتي الماده، يعني كل موديل كيتسمى بماده. الفصل الثاني كذا هو مثال عندك فيه 7 لي موديل. عند العام الثاني عاوتاني الفصل الثالث يعني فيه 6 لي موديل. الفصل الرابع فيه حتى هو 6 لي موديل. الفصل الخامس حتى هو فيه 6 لي موديل. والفصل السادس اللي كيكون الفرق كيكون فيه 4 لي موديل، زائد المشروع ديال نهاية السنة الدراسية يعني كما كيتسمى البحث. ومن بعد راه صافي كتاخد الإجازة ديالك. فاش كتسالي هادو كتفاليديهم راه كتاخد الإجازة ديالك. نجيو دابا نشوفو كيفاش كتكون القراية في لافاك. مثلا نجيو ناخدو الفصل الأول بحال هكا، يعني عندك فيه 7 لي موديل، يعني 7 المواد اللي غتقراهم. مثلا نجيو للفصل الأول، قلنا مثلا فاليديتي فيه 4 لي موديل، يعني 4 المواد هادو دخلوا، هادو جبتي فيهم المعدل دخلتيهم، يعني غيبقاو لك 3 منه، غيبقاو لك 3 لي موديل ما فاليدينش. هاد 3 لي موديل غادي تقراهم في الفصل الثالث، يعني العام الثاني غتقراهم 3 لي موديل، يعني هادو اللي شاطولك، زائد 3 لي موديل من هاد الفصل الثالث. ها هو كتقرا 3، يعني 3 و3 باش تكمل 6. وعاوتاني الفصل الثاني مثلا نقولوا فاليديتي فيه 5 من 7 لي موديل، وغيبقاو خاصينك جوج. هاد الجوج غادي تقراهم في الفصل الرابع، زائد 4 لي موديل ديال الفصل الرابع اللي كيكونوا جداد. هنايا الفصل الرابع 4 لي موديل. نجيو تاني للفصل الخامس اللي هو في العام الثالث، غتقرا فيها 3 لي موديل اللي شاطولك من الفصل الثالث، زائد 3 لي موديل اخرين ديال الفصل الخامس باش تكمل 6 لي موديل. وفي الفصل نجيو تاني للفصل السادس غتقرا فيه 2 لي موديل اللي شاطولك من الفصل الرابعة، زائد هاد 4 لي موديل جداد ديال الفصل 6. من بعد غير خاصك تزيد العام الرابع. هادشي علاش تلقى الدراري بزاف زادوا العام الرابع والخامس، باش انك تقرا فيها 3 لي موديل اللي شاطوك ديال الفصل الخامس، وتقرا فيه ثاني هاد 2 لي موديل اللي شاطولك هنايا من الفصل 6. وهكذا غتكون خديتي الاجازه ديالك في 4 سنين، على حساب كل واحد وشنو علاش كياخذها، حيت كل ما شاطوك موديلات كل ما كيتزادوك سنوات. نجيو لواحد المعلومه اخرى اللي هي التخصص. كاين بعض التخصصات اللي خاصك تختار في الفصل الخامس والستة، كتختار التخصص. يعني مثلا في القانون كتدير يا اما قانون عام ولا قانون خاص، ولا في الدراسات الفرنسيه ولا الانجليزيه كل كيكون فيهم التفرع في الفصل الخامس والسادس. نجيو ثاني لنقطة مهمة في الدراسات الجامعية، واللي هي التكامل ولا كومبوزاسيون. يعني مثلا عندك الاس ان ناخذ الفصل الاول، عندك فيه 7 لي موديل كما عرفنا في الاول. هاد 7 لي موديل نقولوا هادو هما النقط اللي جبتي في كل مادة فيهم كل موديل، يعني عندك 10 8 12. نجيو هنا نشوفوا هاد المواد هادي فيها 8، هاد المادة، وهاد المادة الأخرى فيها مثلا 9. هادو ما عندهم فيهمش معدل، يعني خاصك تكمل لي من المعدل باش يلا يتفاليدا لك الفصل. والشروط ديال باش انك دير التكامل، خاص يكون المجموع ديال النقاط اللي جايب في هاد الموديلات كاملين يكون فايت 70 نقطة، وما تكونش جايب اقل من 5 في شي موديل من هادو، باش ان يكون هاد الكومبوزاسيون يعني كتاخد نقط من هنا وكتعطيهم الاخرين، ومن بعد صافي كيتفاليدا لك الفصل. التكامل بحال قلتي كتاخد المادة اللي عندك فيها معدل كبير كتاخد منها نقاط، وكتعطيهم المادة اللي عندها نقطة أقل من 10. واحد النقطة نسيتها، أن راه هنا راه المعاملات كاع ديال المواد كيساويو واحد، يعني ما كاينش داكشي ديال البكالوريا كله والمعامل ديالها. وكاين واحد النقطة أخرى واللي يمكن ما تقدر ما تكونش في كاع الجامعات المغربية، يعني كاين جامعات كتطبقها وكاين جامعات أخرى ما كتطبقهاش.
تخلقات، واللي هي التكامل ما بين الفصول. يعني أن مثلا عندك الفصل الأول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، هادوما النقاط ديالهم 10. مثلا عندك هذا الفصل الثاني فيه 8، يعني ما كاملش فيه المعدل. ممكن انك دير التكامل ما بين الفصول باش انه يتفاليدا حتى هو، يعني انه بحال قلتي تنجح فيه. يعني خاصك واحد جوج نقاط، يعني غتاخذها من فصل اخر وغادي تعطيها ليه، وهكا غادي يكون تفاليدا لك هذا الفصل بلا ما انك تبقى تعاود لي موديل ديالو. هاد النقطه قلتها تقدر ما تكونش في كاع الجامعات، المهم هذه شرحتها وصافي. هذا ما كان في هذا الفيديو، واللي عنده اي تساؤل يخليه لي في التعليقات، ان شاء الله غنجاوبوا عليه. وكنتمنى لكم النجاح والتوفيق ان شاء الله، وإلى اللقاء.